السلام عليكم خاوتنا، اليوم جينا نوريكم طريقة ربط سكريبت الولايات داخل قالب YouCan. الحاجة الأولى خاوتنا ندخلو داخل منصة YouCan، رانا في الصفحة الأساسية في لوحة التحكم، نهبطو لتحتها كامل، ندخلو الإعدادات. صح، نروحو للاونلاين القالب القديم. صح، ندخلو لهنايا في الثانية هادي JavaScript. صح، نهبطو لتحت خاوتنا القالب، نحطوه لهنايا خاوتنا. راكم معايا، انا راني حاط القالب، حطيتو، نرفدوه copier coller، نديروه داخل لهنايا. راكم معايا خاوتي، هذا هو القالب هاوليك راك تشوفوه فيه. صح، بعد ما حطينا القالب داخل رمز التدليل الاضافي لتحتها كامل خاوتنا، نروحو للدفع. صح خاوتنا، نروحو للدفع، نفعلو خدمة الدفع عن الاستلام، ال cash on delivery هادي نفعلو حنايا، هادي راك تشوفو فيها، تكون بالك تكون ماشي مفعلة عندكم. صح، الحاجة الأولى كامل نتايا راح تلقى الاسم ورقم الهاتف والولاية، تلقاهم شغل موجودين. حنا ما نخدموش بهادو اللي راهم لهنا. صح، باش تفهمني نروحو ناجوتو واحد اخرين جدد. صح، كيفاش ناجوتو واحد اخرين جدد؟ دوك نوريكم الطريقة خاوتنا. خاوتنا نكملو الفيديو، درنا pause، نعاود لك من دار جديد. حنا قلنا الاسم نخلوه، صح، خلينا الاسم الاول. صح، نديرو اضافة حقل، مول الاسم يجي الرقم، نديرو هنايا رقم الهاتف. صح خاوتنا، رقم الهاتف مطلوب، تسمى لازم يديرو حفظ. صح، نزيدو نفعلوه تاني، نديرو دوكا الولاية. صح خاوتنا، تبع مليح لهنا، درت select اشفى. صح، الولاية هنايا نكتبو اختر الولاية، اشفاو لهنا في الخيارات اختر الولاية. صح، ونضرك entrée باش تخرج لنا هكذا، باش تخرج القيمة الافتراضية. هاي ليك وراي اختار الولاية، مطلوب حفظ. خاوتنا راني نسرع بشوية باش تفهموا. صح، نزيدو البلدية، قلنا select مثال البلدية وين راهي. انا bon راني كنت كاتبهم déjà راهم يخرجوا لي هكذا. صح، انتم تكتبهم البلدية. هنايا نديرو اختر البلدية. صح خاوتنا، تبع مليح خويا، الهضرة شكون يعيطلنا. دقيقة خاوتنا نكملو. خاوتنا قلنا البلدية، راحت لنا، معليش. صح، نعاودوها select البلدية. صح، نديرو اختر البلدية، البلدية. خاوتنا ما تنساوناش شوية دعم شوية في اليوتيوب، في التيك توك، رانا ما نسينا ما قرناش entrée تيك توك نسانا. صح، هكذا تخرجنا القيمة افتراضية خاوتنا، نديرو حفظ، نكوشوها كالعادة. صح، دوكا واش يبقى لنا؟ دوكا دوك نقول لكم واش يبقى لنا. بقى لنا عنوان التوصيل وسعر التوصيل. voilà، هادوك كيفاش نديروهم؟ دوك نقول لكم كيفاش نديروهم خاوتنا. دقيقة برك، تليفون يصوني. صح خاوتنا نكملو. دوكا عيطولي بزاف اليوم. عنوان التوصيل، عنوان التوصيل نديرو select تاني خاوتنا باش ما تنساوش. التوصيل est-ce que للمكتب ولا هنايا نديرو عنوان التوصيل اسم مساعد bien sûr. هنايا نديرو التوصيل للمكتب، انت كتبها التوصيل للمكتب، انا باش نختصر للمكتب، ونكليكي entrée للمنزل. صح، المنزل. أين أنت يا نون؟ صح خاوتنا، هكذا باش تخرج له هنايا التوصيل للمنزل أو للمكتب. راكم معانا خاوتنا. صح، ريحو معانا باش ما ننساوش خاوتنا. نحو هادي مطلوب لهنايا لتحت، نديرو حفظ، صح، نكوشيو لهنايا خاوتنا. دوكا نروحو للسعر التوصيل، صح خاوتنا، نروحو لسعر التوصيل، نكتبو هنايا سعر التوصيل، الاسم المساعد سعر التوصيل bien sûr. غنكملو نديروها texte ونديرو حفظ خاوتنا، صح. نحو هادي شقلنا، صبر دقيقة، نحو مطلوب، صح، ونكتيفوها bien sûr. دوكا نروحو لل site تاعنا، نضربو طلة نشوفو ما درناش حفظ، نديرو حفظ، صح خاوتنا. نروحو للموقع تاعنا، الموقع تاعنا هاولي، صح، مثلا كيما هذا باك يخرج لنا لهنايا. دقيقة خاوتنا، هبلتكم اليوم، صح. سكريبت يخرج لنا هكذا خاوتنا، دقيقة برك باش تشوفوا كيفاش يخرج. في الهاتف يخرج هكذا كيما هذا pack 4 قطع ب390,000، صح. يخرج لنا هكذا الاسم، يعمر رقم الهاتف، الولاية، مازال ما ربطناهمش خاوتنا. هنا كاين مشكل، قريب نسيت وكملت الفيديو ورحت لكم، صح خاوتنا. هنايا كيما هذه الخانة تاع الرقم، هذه خانة تاع الرقم نكليكو لهنايا باش يخرجوا لنا les informations هادو، باش يدخلوا لنا ال plateforme، باش نربطو سكريبت مع المتجر تاني، صح. اكليكي له، نروحو الحاجة الأولى، سمحولي خوتي، درنا نروحو قالب اونلاين، نروحو JavaScript، صح، راه يمشي يعود ما راهش يمشي، صح. نروحو les codes هادو وين راه لتحت، ها مليك اكتشو لهنا يا خويا number هذا custom يتبدل. حنا من نجيبو هذا custom باش نربطوه تاع المتجر تاعنا، نكليكو لهنايا لتحت هذه الاخرى كامل، صح. هاولي custom تاعنا، واش نديرو؟ نديرو هكذا، نكبرو هادي شويه باش ندوه، مانيش نشوف مليح. هذا يتكوبيا خاوتنا، صحيتو فيها شويه تخدم الراس بصح تسلك خاوتنا، صح. تاع رقم الهاتف déjà انا دايرين رقم الهاتف، صح. نروحو لهنايا راه مكتوب name number، نحو هادي، صح، ونديرو coller، صح، هكذا c'est bon يخرج ال number، صح. نروحو للولايه كيف كيف، نزيدو نعاود نولو لهنا الولايه باش يخرجوا الولايات خاوتنا، باش كليكي فوق الولايه، سيليكسيوني فوق هكذا، هبط لتحتانيه كامل، صح، OK. كيف كيف نجيبو ال custom، ال custom هاولي خاوتنا، نكليكو لهنا copier هذا هكذا، OK، صح. نكيتو هادي منا، نعاودو نولو للولاية خاوتنا. خاوتنا والله راني عاودت من دار جديد على جالكم باش تفهموا، صح. راح لنا الاخر، صح، معليش راح لنا الاخر complet. دوك نعاودو نجيبوه وين رحنا، قلنا الولاية، صح، parce que les codes هادو شوية عيو خاوتنا والله علي extra تا تا تا، صح. نجيبو هذا كامل، صح، copier، parce que انا راح لي خاوتي كامل extra et copier، voilà هكذا ندير coller باش يجي كيف كيف خاوتنا. هاوليك هاكو شفتو، صح. والبلدية كامل كامل هاملي كامل، شوف بلدية اسمها name commune، تسمى البلدية ستاب ديكس، نروحو نجيبو تاع ستاب ديكس هادي وين راهي خاوتنا، اصبر لي دقيقة. ستاب ديكس تاع المكتب والاخر هادي الكود تاعها، صح. تاع سعر التوصيل نفسها كيف كيف نجيبوها، صح، ونديرو enregistrer، صح. ندير لكم exemple خاوتنا. بعد ما كملنا سكريبتو حطينا كامل الولايات لهنايا. حطينا كامل les codes هادو تاع الولايات وتاع البلديات. ندخلو للموقع نفيريفو est-ce que الموقع راه يخدم، est-ce que خرجونا الولايات. هنا نكتبو الاسم، هنا رقم الهاتف، هنا الولايات هامليك. Bon هكذا يخرجوكم الولايات. اما برج بوعريريج، المستغانم، أدرار، هاوليك يكتب لك، والتوصيل المنزل والمكتب. D'accord هكذا خاوتنا. البلدية نخرج لك تحت المبلغ الإجمالي مع سعر التوصيل، وتقدروا تغيروا سعر التوصيل. الفيديو الجاي ندير لكم كيفاش تغيير اسعار التوصيل. هكذا خاوتنا، هيا السلام عليكم، ما تنساوش تخلونا abonner في la page تاع اليوتيوب تاعنا. صراحة.